مرحبا يا جماعة، اليوم راح نحضر مع بعض شيش طاووق مع رز أبيض. أكتر أكلة بتحبها العيلة كلها، عن جد ريحتها بتجنن وطعمتها خرافية، وسر النكهة بالبهارات يلي راح نعملها سوا. بس قبل ما نبلش خبروني بالتعليقات من وين عم بتتابعوني، ولا تنسوا تحطوا لايك للفيديو. عندي هون صدور الدجاج بدنا نقطعها لمكعبات متوسطة، تقريبا هون في عندي كيلو واحد. بنقطعها بهي الطريقة، بنقطع كل الكمية بنفس الحجم وبنفس السماكة وبنحطها على جنب. وهلا رح نحضر تتويلة الشيش طاووق، هي أساس النكهة. في عنا مقدار ملعقة كبيرة من الثوم بدنا نهرسها ناعم، ملعقة كبيرة لبن يعني زبادي، ملعقة كبيرة معجون الفلفل يعني هريسة حارة، ملعقة كبيرة عصير ليمون، عصير فريش، ملعقة صغيرة بصل بودرة، ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة صغيرة كركم، نص ملعقة صغيرة كمون. مكون اختياري ممكن نستغني عنه. ملعقة صغيرة أوريجانو، 1.5 ملعقة صغيرة ملح، ملعقتين صغار صويا صوص. وبنحتاج كمان لنص كوب من الزيت، هنا عم بستخدم زيت الزيتون الأصلي، ممكن نستخدم النباتي لو منحب. نخلط هدول المكونات والتتبيلة صارت معنا جاهزة، بنضيفها فوق الدجاج. نخلط كلهم مع بعض بإيدنا أو بالملعقة لحتى هيك كل القطع يتغلفوا بالتتبيلة كتير منيح. شايفين اللون؟ هيك التتبيلة الصح لازم تكون لا ناشفة ولا سايلة كتير. بنغطيها وبنخليها تنتقع على الأقل ساعة بالبراد، وإذا ليلة كاملة بيطلع طعم ولا أروع. هاي التتبيلة بتشهي وممكن نستخدمها للدجاج الكامل كمان بصير. بنجهز الرز، وعندي كوبين من الرز البسمتي بنغسله كتير منيح لحتى تطلع منه النشا، وبننقعه بمي فاتر، وبنضيف عليه ملعقة كبيرة من الملح وبنتركه نص ساعة. هاي الخطوة بتخلي الرز يطلع مفلفل وما يلزق ببعضه. وهلا بنجهز الخضار. عندي بندورة بدنا نقطعها بهذا الشكل، كل بندورة إلى 4 قطع أو حسب حجم البندورة، المهم تكون مربعات متساوية تقريبا. وبصل كمان وفلفل، ممكن نستخدم الحار أو الحلو على حسب رغبتنا. ومنبلش نركب السيخ، دجاج بصل فليفلة دجاج بندورة. هيك ترتيبي بيخلي الشكل حلو والنكهة تتوزع بالتساوي. شايفين أول سيخ صار معنا جاهز، شكله من هلا بيفتح النفس. ومنكمل باقي الكمية بنفس الخطوات ونفس الترتيب. حطيناهم فوق الشبك، وطبعا تحتها صينية الفرن. بندخلهم على فرن محمي على حرارة 220 درجة مئوية، ولما يبلشوا يتحمروا من طرف بنقلبهم على الطرف الثاني، يعني تقريبا 15 دقيقة، وبنقلبهم وبنتركهم كمان شي 10-15 دقيقة ليتحمروا من الجهتين مثل بعض. وهي أهم نقطة، لا تتركيهم يحترقوا، بدنا اللون الذهبي الحلو مغامق. وطبعا ممكن نشويها على الشواية أو المقلاية، بندهنها شوي بالزيت وبنشويهم لحد ما ياخدوا اللون الذهبي من الطرفين. وبهالوقت بنشتغل على الرز، لأن الرز لازم يكون مفلفل. طنجرة على نار، حطيت ملعقتين كبار من الزبدة، 4 ملاعق كبار من الزيت، بندوبها. وبعد ما يدوب بنضيف النكهة يلي هي هيل، ورق الغار، قرنفل، بيعطوا ريحة بتجنن. بنحمصها لمدة نصف دقيقة تقريبا، ومن بعدها بنضيف الرز المنقوع والمغسول، وبنضيف فوقهم ملعقتين صغار من الملح. ومنقلب الرز مع الزبدة والزيت تقريبا لمدة 4 دقائق لحتى كل حبات الرز يتغلفوا بالزيت وياخدوا من نكهة البهارات. وبعدين بنضيف مرق الدجاج 3 أكواب ونص، بنقلبها تقليبة خفيفة وبنغطيها وبنتركها على نار هادية لحد ما تستوي تماما، تقريبا بدها 15 دقيقة وبتجهز معنا. وبس يجهز بنطفي النار وبنتركه مغطى شوي حتى يتفلفل ويصير حبة حبة، تقريبا 15 دقيقة. وهيك صار عنا غدا جاهز، رز أبيض مفلفل وشيش طاووق طري ومشوي بطريقة بتفتح النفس. صدقوني الريحة لحالها بتجنن، واللون كمان بتحسي حالك بأفخم مطعم. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك، واكتبوا لي بالتعليقات شو أكتر شي بتحبوا تقدموه جنب الشيش، الرز ولا بطاطا ولا تومية. ولا تنسوا الاشتراك بالقناة، لأن الجايات أطيب وأشهى بإذن الله. بتمنى وصفة اليوم نالت إعجابكم، وانتظروني بوصفة جديدة. مع السلامة، في أمان الله.